أزول في الأول عسلامة نون. ثورة مثلا خدم عاود ذاكي المشوك واقي خدم عاس نوازيت أو لي زاموند، يعني سخلت خثن كيف كيف. دسنا كي تزداخل تماشينت. لا بريمير دي شوز تظلم كتماشينت يعني اوردينار، ماشي تماشينت يعني وينات اللوز اكد الموازات اكد السكر اكيد زداخل تماشين تاكيني تصدم. ومن بعد ما تصدم كني بون تعلم 1 كيلو، سيتادير 1 كيلو 200 ديال لي زاموند وينات الموازات، وتخدمم 550 غرام دو سكر كريستاليزي، ويعني ما تصدم السكر النوازيت وينات بوكراسين، وغنتعلق تماشيت وغنتزلط. ومن بعد تعلم دوزان باتور وتخلط مليح ذاكيني تماشيت، وصعلت 5 ملالين 5 ملالين جون ديف اكد البلون ديف. ومن بعد استخدم من المزهر، واستخدم السيترون ليكيد سيترون، واستخدم لافاني لافاني تروا تشكاريني في بشطح. وكايني ذي الفيغارو، سيتادير الفيغارو هايني de faire, c'est-à-dire tu le coupes en deux, si c'est possible. كايني باش تطف مليح لا فورم ثاقيني كايني توقيت يعني لا فورم المشوك فوالا. وما إلا ذي الفور هذي لي 200 غراد 200 لا تمبيراتور تيلي 200 غراد. وكيني دونك باش نديو ميم با واحد enfin ça dépend لي فور يقلان بون كي صاير الفور لي تري رابيد. بون ما إلا ذوينات زعما ما كايني جوست دو فيغ لا فورم ما كايني باش تزقنا كيف واستخدمي ما كايني فوالا tu mets comme ça. يعني ce n'est pas compliqué, ce n'est pas compliqué. كاينين وتزقنا كيف على حساب يعني ثيطن بنادم مشى على بيبري باش ديزك او كيف ماشي الحاجه كيف وينات هذايا انا غادي نطط بلا ما تعلم السيرو بلا ما تعلم خاص خير العباده سيخدم السيري زعما باش غادي نطلو الزكسنير نوازيت نير نتا سي هذايا انا اماكن القاق يا نخدم غاس الخميره نيل الكاطو. خدم غاس الخميره الكاطو واش يخدم الخميره الكاطو باش غادي يطف شهر نتسادر طبعا ودي تساسر ومن بعد يقورني اخرى. الور هادي قيم توجور يرطب غاس تعرف كوينات dans un bol ناخرا باش هذا قيمه كني كان تغلقت فلاس يا با دو بروبليم فوالا. سي با يعني سي با كومبليكي سي با كومبليكي. الوغ هكا كيدير ثورا بد فاك وكيدير هاكيت. وبعد كنت بفكر لا فينيسيون دي سلبة السبو هكا. ومن بعد لا سويت اتزرب باسكو جي بوكو دو وينات خاطش واقي يخدم اختي العيد يدير الساعة تسلي يدير بقيول. الور بليجي بلاد باس نخدم الحاجة هاديك الحاجة اللي حايد تمورت هكا كاع. ايا انثى البرث ويعطيكم الصحة.